لو وزنك ثابت والميزان مش بيتحرك ولا حتى مقاساتك بتنزل، طب جربي تعملي وصفة العيش دي وكلي رغيف واحد في الفطار جنب بروتين كويس وخضار. بجد هتدعيلي على نهاية الاسبوع الميزان هيتحرك وهتكسري ثبات الوزن، والتجربة خير دليل. افضل وصفة عيش انا جربتها مؤخرا وقررت ان انا اشاركها معاكم. عيش مش بس للدايت وللرجيم، ده كمان مناسب لمرضى السكر، من غير بيض ولا خميرة ولا منتجات البان. رغيف واحد هيشبعك لساعات طويلة جدا ويقفل المعدة، وهو ده اللي كلنا محتاجينه. هستناكم تجربوه وتقولوا لي رأيكم، وما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناة عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. ويلا بينا على طريقة التحضير على طول. ونوع الدقيق اللي انا هستخدمه النهارده هو دقيق شعير لشركه سنبله الفرات. النعومه بتاعته دي بتخدمنا جدا في نجاح الوصفات العيش اللي هي التورتيلا او بالعجينه السائله اللي هي على الطاسه. دي لازم النوعين العيش دول لازم يبقى مستخدمه فيهم نوع دقيق ناعم ايا كان نوع الدقيق ايه. فطبعا دقيق الشعير السايب او دقيق الشعير اللي انت بتعمليه بنفسك في البيت من طحن الشعير نفسه مش بيبقى ناعم بنعومه ابدا ابدا الشركات، فلا يفضل ان انت تعملي بيه الوصفه بتاعه النهارده. انا هحتاج كوبايه من الدقيق وهستخدم الكوب المعياري، ممكن كوبايه عاديه عندك من البيت مفيش مشكله. وبصوا هنزل كده بالدقيق فيها وهوريكم شكل الدقيق عامل ازاي. بصوا نعومه الدقيق، شايفين؟ هل انت هتعرفي تطحنيه بنفسك في البيت تحوليه لحاجه ناعمه كده؟ والله عندك الامكانيه دي اعمليه في البيت، اعملي دقيق الشعير في البيت. طيب ايه بديل للدقيق الشعير؟ ينفع دقيق قمح كامل وبرده بتاع شركه سنبله الفرات لانه برده ناعم جدا، والنعومه دي اهم حاجه في وصفه عيش التورتيلا. رشه ملح، معلقه كبيره من زيت الزيتون، وانزل بالميه للعجن تدريجي. انا حطيت ميه كده في نفس الكوب المعياري الكبير اللي خدته كمعيار للدقيق، وهنضيف ميه تدريجي كده مع التقليب، واقول لكم في النهايه تقريبا هحتاج ميه قد ايه. زي ما قلت لكم الوصفه دي تنفع بدقيق القمح الكامل، برضو يكون نوع ناعم، ما ينفعش يبقى نوع الرده فيه خشنه جدا، ما ينفعش. سنبله الفرات بقى او اي نوع تاني بيكون ناعم انتوا عارفينه ومجربينه قبل كده استخدموه مفيش مشكله. الوصفه ما تنفعش بدقيق الشوفان، اللي عايز تورتيلا بدقيق الشوفان انا عملتها قبل كده بس العجن استخدمت فيه زبادي. هسيب لكم برضو اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. بيطلع العيش رائع. العجينه اللي انا عايزه اوصل لها النهارده دي لازم تبقى عجينه طريه سهله التشكيل، مش ناشفه وجافه في ايديكي ولا تبقى سايحه برضو. وخلاص كده انا وصلت للقوام اللي انا عايزاه. بصوا يا جماعه عجينه طريه حلوه جدا. لسه كمان هسيبها تريح شويه. كل ما سبتي عجينه عيش التورتيلا تريح هي برضو بتساعدك جدا وبتريحك في الفرد. هسيبها كده في الطبق واغطيها واسيبها تريح لمده ربع ساعه نص ساعه. نرجع بقى للعجينه بعد ما ريحت حوالي نص ساعه براحتها خالص. بصوا عجينه طريه عامله زي الملبن ما شاء الله تحفه. دلوقتي بقى هبتدي افردها في المكان ده كده على رشه من دقيق الشعير. رشه من الدقيق اهي، وابدا اخد قطعه كده من العجينه حلوه. هوزع عليها رشه من بذور الشيا، دي حاجات اختياريه مش عايزينها بلاش، ورشه من بذور الكتان. الحاجات دي بتدي فايده في العيش وفي نفس الوقت شكل. وابدا ان انا افرد. طبعا عيش التورتيلا خلاص اكيد انتوا حفظتوا، كل ما كان رفيع بيطلع العيش احلى واخف. وسعت رغيف العيش ده على قد ما اقدر كده كويس قوي. وطبعا يا جماعه للي مش عارف ان الشعير فيه جلوتين، فهو فيه جلوتين زيه زي القمح الكامل. هبدا ان انا اقص بعد كده الرغيف ده كده بحجم الطاسه اللي انا هسوي فيها. حاولي رفعيه على قد ما تقدري بس بدون مبالغه، لان برضو الشعير من الحاجات اللي مش مرنه قوي معانا في الشغل. ده كده شكل الرغيف، واقصى رفع انا حاولت ان انا افرد بيه العيش كده حلو قوي. طبعا العيش ده مش بنسويه على طول، بتسيبيه يريح، بتكملي فرد باقي العيش كميه كلها اللي معاكي، وبعدين ترجعي تسوي من اول رغيف عملناه. نكرر نفس الخطوات تاني. قطعه تانيه من العجينه كده على شويه دقيق، وابدا اوزع عليها شويه بذور شيا اختياري، اللي مش عايز ما يحطش. ونبدأ نفرد على قد ما نقدر بسمك رفيع. دايما اتأكدي ان في دقيق تحت العجينة علشان خاطر ما تلزقش منك. بعد كده اقص العجينة بحجم العيش اللي انا بحجم قصدي الطاسة اللي انا هسوي فيها.
وكده انا حطيت الطاسه بتاعتي على النار تبتدي تسخن علشان انزل فيها باول رغيف عملناه مع بعض، لان ده خلاص ريح من غير دهنه زيت ولا حاجه خالص. الطاسه بس تبقى سخنه وهبدا انزل فيها باول رغيف بالشكل ده. درجه الحراره الطاسه سخنه ودرجه الحراره متوسطه، مش هاديه ومش عاليه. اول ما يبتدي يغير لونه ويبقى بني كده تبتدي تقلبيه على الوش التاني. شايفين ازاي بيبقى لونه بني كده؟ اقلبه على طول على الوش التاني كده. وهي دي طريقة تسوية العيش ده، سواء عملتيه بالقمح الكامل او بالشعير. ما بتسيبيهوش على ناحية معينة فترة طويلة، كل شوية بتقلبيه على الوش التاني. العيش ده بيستوي بسرعة جدا لان السمك بتاعه رفيع، فما فيش داعي ان انت تطولي عليه في مدة التسوية والا هينشف منك. ودي شكوة ناس كتير بتقول ان العيش طلع معاها ناشف علشان انتوا طولتوا عليه في التسوية. حقيقي مش محتاج. ليه بتطولي عليه في التسوية وهو اصلا سمكه رفيع جدا؟ ده من انواع العيش اللي بتشم النار بتستوي بجد. وانتي بتسويه كده ممكن تلاحظي بيحصل فيه فقاقيع كده من الهواء، ده طبيعي جدا وما شاء الله معناه اصلا نجاح العجينة معاكي والعيش قوي قوي. وخلاص كده احب اقول لكم ان الرغيف ده استوى، هطلعه على طول واغطيه بفوطه علشان يفضل معايا طري. شوفوا لي بقى جمال العيش، بسم الله ما شاء الله. شايفين؟ طبعا هو طري كده علشان اول ما طلعته من التسويه على طول غطيته بفوطه. بصوا الجمال، ملبن. طيب هل انصحكم تعملوا منه كميه وتشيلوها في الفريزر؟ بصراحه بمنتهى الصراحه لا، لان نتيجة اي عيش صحي بنعمله مع بعض وهو طازة كده دي افضل نتيجة. لما بيتشال في الفريزر ممكن تلاقيه بقى اتكسر منك، مش عمره ما هيكون بجودة العيش وهو لسه طازة. ده بمنتهى الامانة والصراحة والوضوح، انا بحب اكون واضحة وصريحة. وفي النهاية اعملوا اللي انتوا عايزينه. طبعا طعم الشعير نفسه يعني انا بالنسبة لي ما فيهوش اي فرق ما بين القمح الكامل وما بين الشوفان، كلهم كده شبه بعض، مستساغ جدا يعني وطعمه لذيذ. مش زي مثلا لو هتقارنيه بطعم العيش اللي هو العدس او عيش الحمص، بيبقى ليه طعم ونكهه مميزه من الحمص او العدس اللي هو مصنوع منه. انما الشعير والقمح الكامل والشوفان كلهم انا بحس ان هم يعني طعمه حلو، ومع ذلك تلاقي ناس بتقولك عيش الشوفان غير مقبول طعمه بالنسبه لها. فكل واحد بقى وذوقه يعمل نوع العيش المناسب ليه. انا بقدم لكم افكار متنوعه وانتوا اختاروا الحاجه المناسبه ليكم. هستناكم طبعا تجربوا الوصفه وترجعوا تقولوا لي رايكم في التعليقات، وكمان ابعتوا لي تطبيق الوصفات ما تنسوش على صفحه الفيس او على الواتس. بحب جدا اشوف تطبيق وصفاتكم. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامه.